السلام عليكم الاخوان نتمنى تكونوا بخير. فيديو جديد نتاع اليوم ان شاء الله غادي نحاولوا نتحدثوا فيه على البنوماتيك ولا على السيركوي بنوماتيك. هذا الموديل اللي هو تري امبورطون كيتقرا في لي زون الكتروميكانيك سيستم اوتوماتيزي باش انك دي عليه النظره بلو يوتيليزي في الدومين اندستريال، مي عنده دي زانكونفينيون دي زافونتاج اللي كيخليه انه ما كتستعملش بزاف. كتستعمل الهيدروليك، كتستعمل دي زابليكاسيون اللي هما بتي دي زابليكاسيون كنشوفوهم بحال يعني الباب يعني تاع الطوبيس كتخدم يعني بنوماتيك. كتستخدموه باغ اكزومبل حتى في بيرسوز بنوماتيك كتخدم بالبنوماتيك، كاين دي بيرسوز كيخدموا بالبنوماتيك. دونك واش هو البنوماتيك؟ اول حاجه البنوماتيك الاخوان هو واحد البرونش فيزيك كيتيدي لا ترانسميسيون دو ليفور بار ان غاز كومبريمي. دونك كتعتمد على نقل يعني واحد حتى على نقل ترانسميسيون انا يعني ان شارج ان بوين فيغ ان اوتر بوين، تنقل واحد لا شارج كتقدر تستعملها تعمل بنوماتيك باستخدام ان غاز لانها بزاف تاع لي غاز كما كنعرفوا. مي علاش كنستخدموا لير الهواء بالضبط؟ لير عنده بزاف تاع لي زافونتاج وعنده دي زانكونفينيون حتى هو. نبداو بدي زافونتاج تاع لير انه سيكوريتي. هذه اول افونتاج ونحدثوا على السيكوريتي. اول افونتاج راه لا سيكوريتي يعني ما كيكونش واحد لانسوندي. لي زانسوندي كان ايفيتيو الحريق والحرائق كما كنعرفوا. الا استخدمنا البوتان ولا شي حاجه غادي تكون واحد لانفلونس يعني تاع الحرائق. نجيو نتحدثوا على ستوكاج. تقدر تستوكيوه ان ريزرفوار، وكذلك لا ترونسبور يعني فاسيلمون. كذلك لا فيتاس عنده واحد لا رابيديتي يعني رابيد. مي ان سول انكونفينيون اللي هو كما كنعرفوا ان كنحتاجوا بعض المرات نقلوا دي شارج اللي هما غروند شارج، يعني غادي نحتاجوا ان بريسيون ان غروند بريسيون توصل حتى 600 باس 600 بار. المهم الى غير ذلك ما غاديش نقدروا نستخدموا البنوماتيك ما عندوش واحد لافور يعني يقدر نقلوا واحد لا شارج اللي هي كبيره. مي الهيدروليك كتكون عندها ان غروند بريسيون كتقدر تنقل لك ان غروند شارج ان لونغ ديستانس كما نقولوا. وكنستخدموا الهيدروليك. هذا هو علاش كتكون الهيدروليك مفضله في لي شارج اللي هما كبار. دونك لانستالاسيون غادي نحاولوا ان نعرفوا باش كتكون لي زانستالاسيون هيدروليك. لي زانستالاسيون هيدروليك كما كنشوفوا عندك ان سيركوي دي ديستريبيسيون تاع الهيدروليك راه موزع كاع على داك النطاق. من مبدئيا كتبدا بداك لي كومبريسور نتاعها. لا كومبريسور يجي ان ريزرفوار، والريزرفوار يجي ان فلتر سيركوي افرال سيركوي دو كونديسيونمون. يجي موراها كما كنعرفوا ان ديستريبيتور باش نديرو لا ديستريبيي نوجهوه في لا سيركوي. وعاد كيجي موراها لو فيرا اون بليزيور اكسيونور. لو فيران عندنا دوبل ايفي سامبليفي. عندك لو فيران روتوريك لا روتاتيف كما كنشوفوا. الكومبريسور يعني باش كنكون وريالمون كنشوفوه هنايا اونطريني باغ دي كوروا اونطريني باغ الموتور يعني ليزون بيناتهم كوروا بولي. عندك هنا الصامبولات نتاع لا كومبريسور والصامبول نتاع الريزرفوار
كما كنشوفو دروك الافرال ريالمون هكذا هو الشكل نتاعو. تكون ان ريغولاتور، ان ليبريفيكاتور، ان فلتر. سامبول كما كنشوفو عندنا ديستريبيتور، غادي نعرفو البيلوطاج، غادي نعرفو بزاف تاع الانواع تاع الديستريبيتور الحلقات الجايين. كما كنشوفو هنايا ريالمون لو فيغان كيفاش داير، سامبل افي يعني عندو الرسور، يعني كتعطيلو غي السورتي، لا غونطخي تكون لا الرابيل تكون باغ الرسور، يعني مغاديش نتعذبو في الرابيل. هذا هو السيركوي نتاعنا، السيركوي بنوماتيك لا انستالاسيون ملي كنجيبو لينيرجي بنوماتيك. هنا عندك الشيماتيزي دي سامبول كما كنشوفو، يعني السيركوي نتاعنا الريغولاتور يعني افرال، ان ديستريبيتور commandé en directement par فلوفيغان. هنا ضروري غنتحدثو الى عندنا بيلوطاج بار الكتريك، غنتحدثو على لي بوبين، خصهم ضروري واحد الكوموند الكتريك باش نكسيتيو دوك لا بوبين، باش نقدروا ان نخدمو ونتحكمو في السيركوي دو بيسونس فاسيلمون. كما كتشوفوا السيركوي نتاعنا نتاع الالكتريك كيفاش المونتاج، ان بوطون بوسوار كوموندي ديريكتومون يعني بالبوبينه. نتمنى انكم تستافدوا ولو الشيء القليل. نتلاقاو في الحلقه الجايه ان شاء الله.